افتتاح المرحلة كان مع استضافة ملعب جوية لأول مباراة منقولة تلفزيونيا منه. وهي كانت المباراة يلي جمعت بين جوية وبين العهد، وانتهت بفوز العهد على جوية بنتيجة 1-0. كان الجمهور ومتابعين كرة القدم عم يترقبوا هيدي المباراة ليشوفوا هيدي التحفة الفنية، هيدا الملعب المنشأة الجديدة يلي كانت محط أنظار كل المتابعين كرة القدم بلبنان. ملعب جوية هو باركة أمل بالوضع المزري لكرة القدم اللبنانية. و بفرجيك انه لما يكون في ارادة ولما يكون في تصميم، لما يكون في شغل صحيح، فينا نعمل ملاعب على مستوى دولي وعلى مستوى عالمي. وتحديدا انه ملعب جوية تم اضاءته كمان ليلا، واصبح بامكانه استقبال المباريات الليلية المنقولة تلفزيونيا عبر الشاشة. ملعب بيتسع ل 7000 متفرج كمان، ايضا باستطاعته استضافة المباريات الكبيرة ومباريات منتخب لبنان، المعسكرات، وليش لا بعدين المشاركات الخارجية للأندية والمنتخبات. بالنسبة ل باقي نتائج المرحلة، كانت افتتحت المرحلة بفوز الصفا على الحكمة 2-1، واستمر الصفا بنتائجه وعروضه القوية بالإياب، وقرب أكتر وأكتر على الصدارة. العهد كان عم يفوز على جوية بنتيجة 1-0 وعم يقترب ويحل وصيف للأنصار. تعادل بين المبرة ورياض العباسية بنتيجة 0-0، وأيضا سقوط جديد للنجم بفخ التعادل أمام شباب الساحل بعد ما كان متأخر بنتيجة 1-0 ليعادل النتيجة وتنتهي المباراة بنتيجة 1-1. سقوط جديد للنجمة، وشباب الساحل أيضا مستمر بتقديم عروضه القوية بالإياب. فوز كبير وساحق للأنصار على الراسينج بنتيجة 6-0، مستمر بالصدارة وحيدا مغردا بالصدارة الأنصار، وبلش يبتعد عن منافسينه. الأنصار بالصدارة ب 35 نقطة، الوصافي للعهد ب 30 نقطة، 5 نقاط بعد الأنصار عن العهد، وبعد عن النجم 7 نقاط. بلش النجم بده ينتبه، النجم بلش يبتعد عن الصدارة وحظوظه بالتتويج باللقب وعدم إمكانه بالمباريات القادمة السقوط بأي مباراة. مهمة صعبة أصبحت للنجم بعد النتائج الكبيرة للأنصار وعودة العهد. النجم مطالب بتحقيق نتائج إيجابية بالمرحلة المقبلة. المركز الرابع لجوية يلي مرة جديدة عم يسقط على أرضه بعد تعادله بالمرحلة السابقة أمام الرياض العباسية وخسارته نقطتين، خسر 3 نقاط بهيدي المباراة أيضا، وتجمد رصيده عند 23 نقطة بالمركز الرابع بنفس عدد النقاط مع الصفاء. وعودة شباب الساحل إلى ورفع حظوظه بدخول الرباعية بعد تسجيله نتائج جيدة بالمرحلة الأخيرة. المركز السادس لشباب الساحل برصيد 20 نقطة. الحكمة بالمركز السابع ب 17 نقطة. المبرة المركز الثامن ب 15 نقطة. رياض العباسية المركز التاسع ب 13 نقطة. تضامن صور بالمركز العاشر ب 11 نقطة. والمركز الأخير للراسينج بنقطة وحيدة، وحظوظه بالبقاء بدرجة الأولى أصبحت شبه معدومة، خصوصا بعد الأداء اللي عم يظهر فيه بالمباريات. وكان تردد قبل الموسم عن نية الراسينج الانسحاب من البطولة. بلشت المباريات تصير أكثر أهمية، إن كان للدخول للمربع الذهبي أو المنطقة الدافئة بالنسبة للأندية اللي عم تنافس على الهروب من شبح الهبوط. ولا ورغم أنه توضحت معالم الساقطين إلى مصاف أندية الدرجة الثانية، وهن البرج يلي انسحب من الدوري والراسينج بنقطة وحيدة. سقوط النجمي أمام التعادل أمام شباب الساحل 1-1 وعدم تقديمه العروض الجيدة استدعى صدمة إيجابية بالنادي وتغيير على مستوى الجهاز الفني باستقالة المدرب التونسي راضي الجعايدة وتعيين المدرب التركي أنجن فيرات ومساعده الكابيتان عباس عطوي اللاعب التاريخي لنادي النجمة. وكان لأنجن فيرات تجارب تدريبية مع منتخب كينيا
ومع منتخب مولدوفيا، بالإضافة إلى تدريبه بإيران وتجارب أيضا تدريبية على مستوى ألمانيا وتركيا. على صعيد على الدرجة الثانية كان عم تتسجل نتائج أيضا و فوز هلال النصر على الاتحاد حارة النعمة بنتيجة 2-1، فوز تجمع شباب علبك على الشباب الغازية 3-2، وتعادل الأهلي النبطية والإرشاد شحيم 1-1، فوز السلام زغرتا على سبورتينج الرياضي 4-2، وفوز الرسالة تورا على الأخاء الأهلي علاي 3-1 المتصدر، نتيجة إيجابية لرسالة تورا. بالنسبة على الترتيب الدرجة الثانية، الصدارة للإخاء الأهلي علاي مستمر بالصدارة ب 31 نقطة، طرابلس 28 نقطة، الرسالة تورا 27 نقطة، الأهلي النبطية 25 نقطة، السلام صغارتا 23 نقطة، واحتدام المنافسة على الدخول إلى الرباعية. هلال النصر ب 12 نقطة، الشباب الغازية ب هلال النصر ب 16 نقطة، الشباب الغازية ب 12 نقطة، الاتحاد حارة النعمة ب 11 نقطة، الإرشاد شحيم ب 11 نقطة، تجمع شباب علبك ب 11 نقطة، وسبورتينج الرياضي 3 نقاط، وأيضا أصبح مهدد بشكل كبير بالهبوط إلى مصاف أندية الدرجة الثالثة. أيضا المنافسة مشتعلة بالدرجة الثانية للصعود إلى الدرجة الأولى بين أكثر من فريق.